الحفل الأضخم في رام الله رابع أيام العيد. واو دودو، وأنا كمان عمو صابر رح أكون بمسرح الاستقلال البيرة، شارع الإرسال 24/8 يوم الجمعة. رح نكيف يا دودو، رح نكيف، رح يجي تيتو وسامع وكلهم كلهم كلهم. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. ايش مالك؟ ايه ايش بدك عم صبر؟ ولا شيء، لك ساعة التليفون ولا معبرانه ولا مدخلانه ولا كل ولا شيء. انت جننت جننت، صار لك ساعة طوط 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 طوط، جننت ما بتحكي عم صبر. بالسيارة بيب بيب بيب. طلع طلع، ايوه بعثوا لك كمان شيء على الواتساب. عم صبر. هي تيتو، ايش يا تيتو يا حلو يا امور؟ جبت لك مكاتيب. جبت ليه؟ بس لك عمو صابر، عمو صابر، عمو صابر. يا يا مكاتيب مكاتيب مكاتيب. عمو صابر. ايش؟ ليش بس إلك وانا لا؟ بدك تشوفي ايش جابوا لي؟ تيتو شكرا كثير كثير، انت احلى ساعي بريد بالعالم. بعرف. باي تيتو. نعم. غني لنا ساعي البريد. يلا. ساعي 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 بريد، ساعي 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 ايه بريد، ساعي البريد. اجى اليوم على حارتنا. شكرا تيتو، شكرا. ها ودي مكاتيب لكل الاولاد الحلوين. طيب اكيد. إيه تفلتي انت تتاخريش، ما جابولكيش. ما جابولكيش. بدي مكاتيب انا. ايه بس عمو صابر بحبوكيش، بحبوني. لا انا بحبوني. عمو صابر هاي مكتوب 1 2 3 صابر يا حياتي. تعال نشوف ايش بعتولي. بدي مكتوب. تعال نشوف ايش بعتولي. هون مكتوب. واو، في ولد هون رسمني، شوفوا شوفي. واو، هي حاطط طاقيتي كاتب عليها عمو صابر. دودو خلاص كيف، عشان انا صديقك، المرة الجاية بيجيبوا إلك، يمكن ما يجيبوا ليش. هذا واحد. اشوف. هذا واحد، وهلا اثنين. واو، كمان واحد هنا. شايف دودو؟ لا بحبوني، انا بحبهم كثير كثير هذول الاطفال. لك عمو صبر انا بدي. طيب طيب بيجيبوا لك، هلا بنقول لهم يجيبوا لك. ايه لازم تفرحي لي، انا صديقك بحبك كثير يا دودو. واو، هاي واحدة كبيرة. واو واو، شمس ورد. رسالة لعمو صابر، أحبك عمو صابر كثيرا. واو واو ايه واو. بدي طيب عمو صابر، بس انت يعني كل شيء لعمو صابر، كل شيء لعمو صابر. ايه ودودو. دودو عن جد دودو. اسمعي دودو. نعم. تزعليش، مرة أنا مرة أنت مرة أنت مرة أنا، اليوم كله أنا. طب بدي ايه؟ بمزح معاكي. اسمعي تعالي نطلب من الاولاد، يا اولاد يا حلوين، اذا بتحبوا دودو عمو صابر ابعتوا لنا على البريد الالكتروني. ايوه اللي مكتوب هون. ايوه ايه ايوه صابر عمو، ايوه شترودل ايه gmail.com. وكمان اذا بدكم كمان ابعتوا لي على الفيسبوك عمو صابر الصفحة الرسمية. صح. وبالانجليزي عمو صابر. إيه ابعتوا صورة هيك، صوروا وابعتوا لنا للفيسبوك. وبينفع على الانستغرام وبينفع على السناب شات وبينفع على كثير شغلات. صح دودو؟ صح. عشان دودو ما تزعلش حرام. بزعل بعدين. يا ما تزعليش انت. يلا يا اولاد يا حلوين، تنسوش تكبسوا subscribe على الاحمر، واكتبوا لنا بالتعليقات، اكتبوا لنا قديش بتحبونا، شوي كثير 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 كثير، وابعتوا لنا كلمات هيك عشان نحكيها كمان دور باليوتيوب. يلا اكتبوا لنا. الى اللقاء. يلا يا دودو تعالي نلعب لعبه. ايوه سيبك من هاي، هلا شو يحبوك الاولاد. اوبا تيتا اوبا تيتا انت ايش هذا؟ منخارك. بي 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 بي. باي باي. ناجي لهون يا ولاد يا حلوين، اكبسوا لنا على ال subscribe على الاحمر وعلى الجرس وعلى الدائرة. إلى اللقاء. مصابر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب آكل محشي.